إذا بتلاحظوا إنه طفلكم بيشخر بشكل متكرر أو لما يحكي بيكون صوته كأنه مرشح أو بتحسوا عليه تعب وشحوب بشكل دائم، ممكن تكون المشكلة تضخم باللحميات أو باللوز. تضخم اللحميات واللوز ممكن يأثر على تطور الطفل ونموه، ممكن يأثر على إدراكه ونشاطه وعلى جودة النوم عنده. كمان ممكن يعمل مضاعفات بسبب التهابات متكررة بالأذن ويأثر على سمع الطفل. فإذا لاحظتوا هاي الأعراض عنده مهم جداً تعرضوه على طبيب مختص.